Azul fellawen، اهلا وسهلا بالجميع في قناتي جرجرة Cuisine اللي تسنى دائما منكم الدعم والتشجيع. Voilà، comme اليوم premier jour du bac، نتمنى كاع les candidats يخدموا مليح، يجيبوه، يفرحوا والديهم كيما الاخت سالي. ان شاء الله يا اختي يفرح بنتك ويفرحك انت تاني، يفرح كاع les parents والتلاميذ تانيت. Voilà ال gâteau تاع اليوم، حليلات و ganache au chocolat بعجينه روعه وسهله، وننصحكم تجربوها. على بالي بلي ديروه une fois ديروه toujours. بالنسبه للمقادير، عندنا 125 غرام زبده، نص كاس صغير جلجلان محمص وكاوكاو محمص مرحي، صفر بيضة، نص كاس سكر ناعم. انا عطيتكم نص في المقادير، درت كميه قليله. وعندي la vanille وراس مغرفه صغيره levure chimique، خميره كيميائيه، وفارينه bien sûr باش نلمو العجينه. نكتب لكم عفوا في صندوق الوصف المقادير اللي 250 غرام زبده. انا درت غير شويه باش نوري لكم ال gâteau. C'est le gâteau préféré de mes enfants، donc غير يجيو ياكلوه بصحتهم. Voilà، انا نغربل ال sucre glace مع la vanille، la levure، je veux dire la levure chimique. شوفوا، ندير راس مغرفه صغيره غير باش تخفف لنا الكاطو ويتبدل غير شويه الشكل تاعو. مغرفه vanille، نغربل باش ما يقعدولوش هذوك les grumeaux. من بعد نزيد عليهم صفر بيضه والزبده، قلت لكم 125 غرام، والجلجلان محمص نص كاس. نتوما الا درتو 250 غرام، عمروا الكاسات تاع الشاي بالكاوكاو المرحي محمص والجلجلان، نخلطو كلش بال batteur او باليد. À la fin نجمعوا العجينه بالفارينه. ديروا شويه شويه، ما ديروش الفارينه على خطره، parce que العجينه لازم تجيكم طريه، خدموها غير بصباعتيكم. Voilà، بعد ما جمعت la pâte ديالي، شوفوها، راني نشوفوا الكاكاو الداخل و اسمو الجلجلان. هايليك عجينه طريه شابه. Je débarrasse et je reviens. Voilà، درت des boules صغار. الا حبيتو توزنوهم ولا عينكم ميزانكم، sinon خذوا، الا عندكم ميزان ديو 30 غرام، 30 غرام لكل حبه. Voilà، gâteau ساهل وخفيف وبنين، كي تاكلوه تحسوا تاكلوا بزاف. عندكم des arômes، عندكم la vanille، عندكم الجلجلان، عندكم الكاوكاو. Voilà، بعد ما كملت نغطيه بال papier film باش ما تنشفش، وناخذ بالوحده. Voilà، ندير فرينه في بلاطو ديالي وفوق ال plan de travail aussi. Voilà، ندير boudin صغير ونرقم les côtés ونشكل. نزيد لكم واحده اخرى، toujours ندير الفرينه باش ما تلصقناش. خدموها شويه في اليد، حاجه سهله. هنا ونعطيكم تدبيره تفيدكم، يعني كي تخدموهم وتكملوهم ديروا bouchon تاع قرعه ما ديروه في الوسط باش يجي كاع كيف كيف، ما يعطوناش شكل شباب. هايليك. L'opération ديروها كي يكون داخل السنيوات ديالكم. Voilà هكذا. انا نكمل. Voilà la dernière étape. نسقموهم كامل باش يجونا شابين، يعني الكاطو فن. نروحوا له بالعقل باش النتيجة تكون روعه. درك بعد ما طاب خلالي شوية تحميره من تحت من فوق. ننصحكم ديروه على درجه حرارة خفيفة، ماشي 180، ماشي انا نديروه في 145 150 درجه. ال four تاعي كبير شوية ندير 145، نتوما ديروا 150 160 على حساب ال four تاعكم باش ما يتنحرق لكمش. انا ذوبت ال chocolat noir، غطيت la moitié تاع le gâteau. هنايا الشوكولا مزتلو والو، يعني ذوبت الشوكولا بديت نخدم. بصح la solution هذه ماشي اقتصادية، ماشي اقتصادية. Donc ندير لكم حل واحد اخر. تاخذوا الشوكولا تاعكم، ديروا له شوية ماء، قسم مغرفه كبيرة. تشوفوه يابس بصح ما يخوفكمش. زيدوا له شوية ماء، حركوه. الا شفتوه ثقيل عاودوا زيدوا له شوية ماء كيما راح ندير انايا، parce que ال glaçage هذا بالشوكولا وحده c'est bon pour les enfants, ils adorent. Moi mes enfants c'est leur gâteau préféré. بعد ما درت له شوية ماء زدت له شوية ماء، بصح مازالو ثقيل. ماسين Voilà la ganache اللي نحوس عليها brillante. OK. هاي liquide، pas trop liquide، ما تكثروش الماء. انا الخدمة تجيني سهلة. تقدروا تغطوا كاع la surface. انا التزيين اختياري، بصح الكاطو بشكلين، côté chocolat côté كاوكاو ولا لوز كما تحبوا. روعه، عطينا شكل شباب كما نقولوا، العين تاكل la première. بعد ما كملت عندي هنا des perles dorées، كاين argenté بصح je préfère doré. تاكلوا هذه قريبه للكاطو دير كاع في la surface قبل ما ينشف. Voilà بعد ما كملت شوفوا الشكل شباب. Même لو كان نخليه هكذا un peu présentable، يعني pas 100% mais un peu présentable. شوفوا ال chocolat marron avec le ganache. هنا نحيت كاوكاو، نحيت خشين، نحيت رقيق. عندنا la gelée، ندهن l'autre côté. كما راكم تشوفوا طريقه سهلة. كاطو يوالم المناسبات، للعيد، للافراح. تديوه cadeau par exemple عندكم عرس، تديو السنيوه كيما موالفه ندير انايا كي نروح للعرس، نحب ندي معايا ال gâteau. Voilà présentable. نزيد ندردر عليه شوية sucre glace فوق الكاوكاو، نحي الزوائد. Voilà ال gâteau عنده بزاف des arômes، le chocolat، الكاوكاو، الجلجلان، la vanille، يعني بنه لا تقاوم، روعه. قريب العيد. ديروه ان شاء الله. Vous allez le réussir. اخت سالي ان شاء الله بنتك تدي الباك وديريه وخدميه الكاطو هذا. Voilà هذا زينته بلا sucre glace. يعني اختياري، مسألة ذوق، نتوما واش تحبوا تاكلوا، واش تحبوا ولادكم. انا ولادي يموتوا على ال chocolat، alors ما تخطينيش. Voilà درت شوية sucre glace فوق الكاكاوات، هاي لك النتيجة في صحن التقديم. هاي نقطع لكم وحده، شوفوا شحال طري، طاب مليح للداخل، واو روعه. الى عجبتكم الوصفة ديروا لي j'aime، شاركوا في القناة، ونتمنى لكم غير الخير ان شاء الله. عواشر مباركة ان شاء الله. نخليكم في رعاية الله وحفظه، الى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله.